هذه شكلها موافقني هذه. بعدين بكره انا هجيب اكل الحين. الحين عصر. بكره هجيب لك اكل ها. والله سمحاتني ما شاء الله. شوف الشباب تخرجون علي. وين رحتوا؟ والله انا بشوف شيء. يا سلام. شفت لها سكوت ما شاء الله. لا يلا ورجعنا. ايش ذا المراطم يا اخي، ما تعودنا يا اخي على كذا يا اخي. ايش ذا القنشة الكبيرة؟ اوي يا هذا مشاري. هذا مشاري ترى.